هتدفع حضرتك ده؟ هدفع ايه يا عم؟ 10,000 يا عم. يا باشمهندس استاذ عز، وده تلات. الدكتور مستني حضرتك. استاذ عز ايه يا باشمهندس؟ ايه يا استاذ عز؟ انت بتعترض عليه ليه؟ استناني استناني، انت بتعترض عليه ليه؟ ما بعترضش عليه. مش بتاعي ده. مش هو قالك استاذ عز؟ انت قلت له استاذ عز ايه؟ انت عز ولا مش عز؟ انا عز، بس دي مش الشيك ده مش بتاعي، ولا الانجليزيتي، الحاجات دي مش بتاعتي خالص. قول له انت قلت لي ايه دلوقتي؟ قلت لي قول انت انا عز الرجال عسعوس، فاهمه؟ انت في حضرتك بتقول ايه بالظبط؟ بقول لك اللي انت قلت لي، قول لي انا عز الرجال عسعوس. ما حضرتك الاستاذ عز الرجال عسعوس. لا انا مش عز الرجال عسعوس. يا عم عسعوس ادي الفلوس للراجل عشان احنا دماغنا وجعتنا. فلوس ايه؟ فلوس ايه؟ طب ادفع له الشيك دلوقتي وبعدين نبقى نقصر. إيه الثانيه يا عم؟ خلاص احنا مستعجلين بقى، عايزين نمشي. إيه؟ يا استاذ انا اول مره اشوف. يعني انت مش عز الرجال عسعوس؟ مش كده؟ انا مش عز الرجال عسعوس. طب بتعصعص نفسك ليه؟ يعني تعصص نفسك عشان تاخد دور حد تاني؟